السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله النهاردة هنشرح ازاي نعمل خراطة عدلة وسلبة في مخرطة CNC ببرنامج بوكس فور. settings administrator K GM new سمي التمرين خراطة وسلبة، نضغط سيف. أبعاد التمرين: القطر الخارجي وليكن 40، القطر الداخلي مش مصورة، الزد عندي 100، نوع المعدن من هنا بلاستيك. اوكي، هنا جاب لي التمرين. هبدأ بسم الله الرحمن الرحيم. أول حاجة جي 21 بالنظام المتري، ونشغل الظرف M03 M04 واديله السرعة 200. وبعد كده اختار العدة القطعة أول خطوة اختار العدة القطعة، يبقى اختار هنا عدة القطعة T01 يس. جاب لي جدول العدة. أول عدة قلم خط شمال. بعد كده هشغل الظرف M04 واجيب القلم، اقرب القلم G00 عند الإكس ب35 والزد ب5. القلم جه. نعمل عملية خراطة عدلة عن طريق الكود G01 إكس -20، ولازم ادي الفيدريت بتاعتي 100. اقصى رقم في الفيدريت 120. ارجع تاني 2، هنزل 30 واخد كمان وش. هعمل سلبة. في السلبة بديله القطر الكبير. بعد ما حطيت القطر الصغير فوق هعمل القطر الكبير، وهنا طول السلبة. يبقى هنا هعمل القطر الكبير 40 وطول السلبة -50. طول السلبة دي جبناها منين؟ جبنا 20 اللي هي اللي احنا مشيناها الأول، وبعد كده 30 هنعملها طول السلبة. نتك انتر، عمل سلبة. كده احنا عملنا خراطة عدلة وعملنا سلبة. نرجع ونعمل دايرة سايكل. يبقى نرجع بالقلم عند 5، ننزل عند القطر 30 ونشوف دايرة السايكل هتتعمل ازاي. ندخل هنا عند الصفر. دايرة السايكل بجي 90، هديله الاكس بتاعتي اللي هي هتبقى 25 والزد -20. شوف ايه اللي هيحصل مع القلم دلوقتي. عمل لي دايرة كاملة، دخل كل 20 ورجع تاني النقطة، نفس النقطة اللي كان عايز اللي هو كان واقف فيها. يبقى احنا هنا في الدرس دوت اتعلمنا 3 حاجات. اول حاجة اتعلمناها، تاني حاجة السلبة، تالت حاجة دايرة السايكل. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.